صراحة الله يكون في عون هاد السيدة. مرة دارت تصريح قدام الكاميرا على راجلها اللي حرق راسو في طنجة، وكانت باقا كتقول الحالة ديالو خطيرة بزاف، راقد في السبيطار وعايش غير بتنفس اصطناعي، وما كاين حتى شي امل ليه يعيش. وسط هاد الحزن كامل توصلت بخبر الوفاة ديالو مباشرة قدام الكاميرا. لحظة قاصحة بزاف وصدمة كبيرة، باين فيها الألم من عينيها ومن الهضرة ديالها. كانت كتحكي بحرقة على المشاكل اللي وقع فيها راجلها مع الشركاء ديالو. قالت كان شيل الشركة على كتافو، داير الشيكات في سميتو، وهاد الشركاء تخلاو عليه وخلاوه يواجه المصير بوحدو، حتى ولات كيتصيفط الحبس. الضغط كان كبير عليه، ما قداش يتحمل، وهز في راسو ناك القرار التراجيدي. هي كتطلب من الناس اللي نشروا فيديو الحادث يمسحوه، حيت الوليدات باقيين صغار وما يمكنش يشوفوا الاب ديالهم بهاد الطريقه، راه غادي ياثر عليهم بزاف نفسيا. الله يرحمه ويوسع عليه ويصبر مراته وولادو. راه النهايه كانت مأساويه بكل ما في الكلمه من معنى.